باش نعملوا séance اليوم calisthenics على خفيف. الطقس البرا بارد، صبت المطر، والحقيقة ما كنتش ترين انا، اما الطقس يشجع على الاخر. So let's go. طفي الضوء. Let's go. هذا المسلك اشترينا فيه. اوه، ال vibe هذه محلاها. يا هو normalement باش يخلط عليا سيف يصور، اما نعرفش عليه، ظهرلي مازال، donc باش نبدا انا حتى لين يجي هو. C'est bon، باش نبداو warm up. Okay. Série warm up الاولانية سخن بيها. Normalement باش نعمل 70 pull up، سيريات 10 10 10، سبع مرات، 70 dips. كهو باردة، اما let's go. المطر قاعدة تصب وانتي وحدك قاعد تترينا، ما فما حتى حد اخر بخلافك. بالرسمي رو احساس مش عادي، البرق فوقك ما شاء الله. القوة الكل في المخ، القوة الكل في المخ. السوفي تحكمت في مخك، ça y est ça y est، ماش وقفك شيء، ماش وقفك شيء. كاس ايه والله كاس، خاطر تبدا ماكش ماكل شيء كيما اليوم. نهار اليوم ما كليتش فيه بالكدا، ما كليتش ال meals نتاعي كاملين، donc تبدا تحس في روحك تعب، تحس في روحك low energy. كيف يوم مش يلقى او لن انا برشا على ال vibe هذا. حابس الاغنية على الكثيرات في بالي عبد توا بزيد تحلى كي جا سيف. ملول في بالي مش جاي خاطر خواف من ال calisthenics، اما توا série numéro 50، لا نقصد 50 rep، série الخامسة هيك. اخر مرة جيت في المسلك عملت pull up انا، فكلمني هذيك كان جيتوني لقيتوني نعمل. Oh yeah. We will do it. We will do it. قاعد نوري لكم في اللقطات باش ما تحسوش ال vlog ماست وكل. هون الناس مقابله. برا بسم الله، شد شطرة واحد. حبينا نعملوا متاع يعني اربع كعبات وهو شد في الشطر، وبعد انا اربع كعبات وانا شد في الشطر للي نوصل للصفر. يا اخي ما نجمناش. بيلت وري ال pump flexi biceps تفرج. Oh. C'est bon، زاد série dips ونكملوا ال workout. 10 كعب، 1 3 5 الاخر امشي. اطلع اطلع animal، كيما قال شكون؟ Calisthenics احسن حاجه، ردوا بالكم. انا نقول لكم صليو، ما نقول لكمش تفرجوا فيه. صليو صحيح، كلوا بالقدا صحيح، تراناو، اما في الاخر صليو. واحد، اثنين، ثلاثة. جيب ال sac وهاي نمشي. شو محلي فارغ مصاب ديما هيك. كيف باش طيب؟ وصف لي انت تو كيف باش طيب؟ انا قدامك جيب بالرسمي نوريك انا شو صار. OK دوبا ماشي نحي ركح الكادر. طيح سنين باش تتباد. باش نعملوا شوية شوية wrestling مع بعضنا في الخفيف، ان شاء الله ما يبانوليش الفيديو اليوتيوب يقول لك عنف وكل. OK هاي يمشي فيه صح. ربحني في هذه. It was insane والله. شنو هي ال feeling بتاعك؟ الفريعي بامبي. بامبي. OK اما لا امشي. OK. طابولك هذيك مش متاعي. نغطي. هكا ça va، دور اكثر. اوبا لو بوم تليفون تاع charge قص علينا واحنا في وسط ال flex، مازلنا نفلكسي والتليفون تسكر. المفيد روحت دوشت، حضرت ال meal متاعي، عملت عظام مكرونة. قعدت ليلة محلاها على الاخر، قعدتش الضوء، قعدت ليلة محلاها. ديما اخرج من ال comfort zone متاعك، ديما حاول اعمل حاجات ماكش مستانس تعملهم. ما نعرفش، حاول ديما اعمل حاجات عمرك ما عملتهم قبل، حاجات باهية، حاجات تنفعك، مش حاجات تضرك. نترينيو بالباهي، ال meals نتاعنا تنسوهمش. Vlog اليوم هو normalement كل نهار احد vlog جديد، اما مادام اليوم صبت المطر هكا عملت لكم vlog. مش باش ياخذ vlog نهار الاحد، مش باش ياخذ فيديو نهار الاحد plutôt. ان شاء الله ما بخلش ونعمل لكم فيديو نهار الاحد. هذه نعرفش vlog على السريع calisthenics. Thanks for watching. كانك جديد واول مرة تفرج فيا متنساش ت subscribe، كان عجبك contenu، كان عجبك message. See you in the next video. Peace.